تابعونا كل ما هو جديد عبر قناة أنور الزرفي للأفلام القصيرة والإنتاج الفني، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة ليصلكم كل ما هو جديد. صاحب إذا ظهرك مال تلقى لك عكاز، ما عنده صاحب بخير تخلص حياته بعاز. صاحب إذا ظهرك مال تلقى لك عكاز، ما عنده صاحب بخير تخلص حياته بعاز. صيح صيح هلا لا لا بالضلع، هلا لا لا بالضلع، هلا لا لا بالضلع، هلا يا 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 يا. صاحب اللي يبقى يمك ما يعوفك بنص همك، مرات تلقى لك اخو مو من ابوك وامك. صيح صيح هلا لا لا بالضلع، هلا لا لا بالضلع، هلا لا لا بالضلع، هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا بقولك. شلونك؟ شلونك؟ شلونك حدوري؟ سلام. شلونك؟ استريح استريح. نوني لفه لفه احمد والديك. شلونك؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يسلمك. الله يخليك. رحم الله والديك. مشكور حبيبي نون. بالعافية شباب. الله يعافيك، رحم الله والديك. شلونك بقول اخبارك؟ والله الحمد لله، انت شلونك اخبارك؟ وين ما تكفى تخابر ما تسأل. والله بالقازم 24 ساعة، ارجع انام شوية واطلع القازم. خير ان شاء الله. الو. بابا. يلا جاي جاي. يلا. يلا نور انا اترخص. بعد وقت. لا والله. الله. في مال الله خير. الله. بالليل خابرنا مو تنسى. ان شاء الله خير. يلا الله. خيرك الايام ما بقوري. ليش شك؟ في بقور. شنو شدخت؟ والله دائما هو الولد حاكيني على الفيسبوك يسال علي. لا حاكيك ولا ما له علاقة بي، انت ما تعرف هذا. هذا زعطوط. ما له صاحب خوش. ما له علاقة بي. ولا شلك وياه اقرب وياه. ماشي؟ ما له علاقة بي، سمعته تدري بها انت هنا. منطقة احنا سمعته مو زينة. بعد ما له علاقة بي. لا بعد ما له علاقة بي، هذا انت اقول لك باشا راح لبغداد. يا محمود المسي وبرغام؟ ايه. يلا خير ان شاء الله. خير خير، محتاج شيء؟ لا سلامة قلبك، الله يخليك. والله. لا الله يخليك تسلم. تروح الحرية؟ ايه اروح. قد تاخذ؟ 7 كلمة. يلا توكل. يا الله. الو. بقوري شلونك؟ الحمد لله بخير. اقول لك انت وين؟ يلا ماشي، تاني هسه ما تعطل عنك، بس اغير ملابس واجي. ماشي؟ يلا دقائق دقائق يمك. يلا في امان الله. هاي هنا نازل رحم الله والديك. مقابله امشي هنا مقابله قدامك؟ هاك تفضل. لا خليه خليه. هذاك خليه؟ لا انا خليه خليه. تسلم، صار زحمة عليك. يلا مشكورين حبيبي. هلا بك. مع السلامة. مع السلامة كلها. هلا والله اندرياس. شلونك؟ شلون صح؟ شنو وين كنت؟ راشد ببغداد. صاحبك قاعد هنا. يا حيدر؟ ايه اسمه حيدر هو صاحبك هذا؟ ايه ايه حيدر. الله والديك. والديك حبيبي، هلا وبك. تفضل الله يخليك. اقول لك اولت البارحة انت من جيت يمنا. ايه. وقعدت شوية وسولفنا. ايه. صح سولفت انوار وصاحب انوار بس انت من قمت؟ ايه. انوار حكى عليك. ايش قال؟ يعني مو ذاك الكلام مو حلو طلع من عنده. قلت لي من الاول عياله مو داعي ناس. انا ما اقدر انا اسولف لك واقول لك يعني. لا لا. السلام عليكم. وعليكم السلام. انا انور واعرف الناس ماشية الندل والزين والدوني. يا حدور لا اهلي منعوني امشي وياك اذا احب شخص اهلي شي يمنعوني. يمنعوني اجيك براحتك ما اجيك، انا امنت يمك قلب وعيوني. هي المشكلة مرات ادق عليك ما تجاوب علي وتعرف شلوني، واذب الصوت بيا وانا ما بي صوت، واقول انا ما ادق عاطلتك.